سالم سنيد الدعية، المركز الثاني الدوحة، أمر سالم مسهر محمد شافي الشافي، المركز الثالث ولحب، أمر سالم صالح إلى سلوان المدري. ألف ألف مبروك تستاهلون الناموس. المركز الرابع إلى المركز العاشر موجودة معكم. شوط الأشواط اليوم مبارك سعيد حمد الجويل مع سليمة صاحب المركز الأول. مساكم بالخير يا رب، مبروك الفوز والناموس، تستاهلونه ان شاء الله، الله يوفقنا وياكم. والحمد لله اللي خذ الاول عليكم. مبروك الفوز، تستاهل الناموس والفوز. بيجيك مساك الله بالخير وبيجي فيك. مرحبا ومسهلا. مبروك الفوز والناموس. الله يبارك فيك. تستاهل سليمه. تستاهل الله يوفقنا وياك. ان يعطي العمر نبارك لك ونهنيك بالفوز المبروك. الفوز ما انت هديه. ما انت هديه طال عمرك. هديه طال عمرك لجميع الجماهير من جميع القبائل. بيض الله وجهك. بيض الله وجهك، والله يوفقنا وياك. انت صرحت ان التحدي ما في حد ما يطلع من قطر. بيض الله وجهك. رمز التحدي ما يطلع من قطر. مرحبا على فروخ السلام. الحمد لله انا احتمت الكلام. قلت الله يحيي ضيوفنا على الشعر اللغة الطيب. تم الرمز ليش مو بيض الله وجهك. تستاهل الناموس. مساكم بالخير يا رب. مبروك الفوز والناموس. الله يوفقنا وياكم ان شاء الله. ما تهدون الفوز والناموس اليوم. استاهل وفقك الله. مساكم الله بالخير يا رب. البركة الفوز والناموس. تستاهلون الله يوفقنا وياكم. الله يطول عمرك. اليوم ما تهدون الفوز له. نهديه لكل طيب. بيض الله وجهك. الله يوفقنا وياكم. تستاهلون والله. الاول الى العاشر والله اليوم شوط التحدي كان هو شوط الاسواق ونقول الناموس واحد ونقطه شوط الثلاث. مساكم الله بالخير يا رب. البركة الفوز. عطنا الاسم طال عمرك. شاف ان شاء الله. ونعم الله يوفقنا وياكم تستاهل. زين زين. هذا ختام تبريكنا بهذا اليوم، انتظرونا بكره باذن الله نفس الدور الساعه 12 الظهر على الشمس راكي. كذلك في حين نراكم. ثلاثة. صورة عالمية. الله يا ابو حسين الله حي يا هلا التنظيم ويا هلا المشرفين المشرفين جزاكم الله خير وياك هذا الفوز والناموس لمن تهديه؟ اهديه لتميم بن حمد ولهل قطر كله يستاهل بيض الله وجهك ونقول جلاله وميزان دائمه الله ان شاء الله يعطيك الصحه والعافيه طولة العمر ونشوفك ان شاء الله باذن الله السنين الجايه وانت متنومس جزاك الله خير وياك مرحبا انا وسن دايم بس وقفوا خلنا ناخذ لكم صوره مبروك الفوز يا رب تستاهلون الفوز والناموس باسمي راع المجد حلال الصعاب سيدي رمز البلاد المستضيفة مرحبا يلي تحثون الركاب الصدور اشرح من القاع المريفه الصدور اشرح من القاع المريفه من سواق الغيم كنا النور هايب لا يفكر في استلام اهل الوظيفه امطري بالعز يا ضر السحايب واستمري هاديه
ولا عنيفة غني يا شاعر وهبي يا هبايب ما خلقنا للمواقف الضعيفة باسم راعي المجد حلال الصعايب سيدي رمز البلاد المستضيفة حبايا اللي تحثون الركايب الصدور اشرح نلقى على المريفة مع تميم بن حمد ما بالغرايب لا تجاوزنا الثقيلة والخفيفة عن جزيلة العطا ما هو بغايب كل شيء ينصف الناقة يضيفة شاج شريفة الحلال من الشوايب ما يروح بالوشاح إلا نظيفة التنافس بين